علاقة حب، والزواجات اللي تزوجت. الزواج عندها 15. ادري متزوجت لها ابريه مال كوستر، يعني كوستر كاملة كلهم متزوجتهم، بس ابدا افتهم يعني. يعني شلون عندها هيك امكانية؟ يعني الزواج هي شنو هي؟ يستمر هذا الزواج؟ عقد السيد. اي اليوم شو اسمها شافت يعني ما اخذت حريتها. نعم. قامت سوت له فيكه خلته يطلع من البيت، اجى واحد ثاني. نعم. او تعاشر حبيب شو اسمها صديق استغفر الله رجلها. نعم. سوت وياه علاقة خلته يروح عليه. عجيب. واثنيناتهم شو اسمه ماكو هسه خد تعطينا عقد انه هي مطلقه من اي واحد اللي اخذوها. ماكو عندها عقد طلاق. ماكو عندها عقد طلاق، بس مع عقد السوداني. زين ذول الناس اللي يزوجوها يعني معقولة هم ناس ولد عوائل واهلهم ناس معروفين، شلون يقبلون على نفسهم هيك حاله؟ لو تغرر بيهم تقول لهم انه ما عندها هاي الشغلات وبعدين ينصدمون. هي هسه اذا واحد راح لها يسوي نفسها نبي. احنا عرفنا انه هي عندها امكانية بالكذب، عندها امكانية تكذب تظل 3 ساعات.